السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتم الدرس ديال المجموعات خاص بالعلوم الرياضية. كنا وصلنا في فقرة الجداء ديكارتي برودوي ديكارتيزيان. الجداء الديكارتي بالفرنسي برودوي ديكارتيزيان. ديكارتي صنتو غنحاول نعطي واحد التعريف. قالك الجداء الديكارتي لمجموعتين. الجداء الديكارتي تاع واحد مجموعتين لمجموعتين هاي او و اف هو هذا او مجموعة أزواج إكس و إيكغيك، ولا نقدر ندير بهكا إكس إيكغيك، حيث إكس تنتمي إلى أو و إيكغيك تنتمي إلى إف. صلانفي متفقين تصنتو ونرمز لها. هاد الجداء ديكارت فاش كنرمزو ليه؟ نرمز له بالرمز او فوا اف. بعبارة أخرى أنا نكتب لكم هاد العبارة. شنو هي او فوا اف؟ هاد او فوا اف كتعني مجموعة الأزواج إكس إيكغيك، بحيث إكس appartient à E و Y appartient à F. متفقين؟ واش كتعني عاوتاني الزوج إكس إيكغيك ينتمي لمجموعة أو فوا إف؟ هذا اش غيعطينا؟ أن إكس ينتمي إلى أو و إيكغيك ينتمي إلى إف. سمحوا لي اجي ولد بغيت نستشير معاكم دابا هنا. مثلا كون كانت هادي بدلتها ليكم، كانت هادي اف وهادي او، هاديك تتقلبها، هادي كانت تولي اف وهادي او، بحال هادي او وهادي اف. متفقين؟ دابا عاطينك بحال هادي او وهادي اف وهادي او وهادي اف. غنبقى بحال كيف يكون اللي غيقول لي ما فهمتش. انا دابا غنحاول نعطي مثال باش تفهموني نتا. انا دابا غنحاول نعطي مثال صنتو، مثال بسيط صنتو. غنحاول نصح التعريف باش نحاول نعطي مثال بسيط صنتو. المثال اللي غنعطي اعتبرنا واحد جوج مجموعات، نسميو المجموعة الأولى اف كتساوي واحد جوج، والمجموعة او اللي هي كتساوي ا بي سي. سؤالي دابا انا قلت لك عافاك حدد لي المجموعة او فوا اف اف فوا او، حددها لي. اش قلنا؟ المجموعة او فوا اف هي عدد ازواج اكس ايكغيك، هي ازواج اكس ايكغيك، بحيث اكس ينتمي للمجموعة الاولى وايكغيك ينتمي للمجموعة الثانية. متفقين؟ هي الازواج اكس ايكغيك، هي الازواج اكس ايكغيك. شحال درنا؟ فين هي اكس؟ بحيث اكس كتنتمي ل او عندي في الاول، اكس كتنتمي ل او. شنو اكس كتنتمي للمجموعة او؟ معنى نكتب لكم هنا اكس كتنتمي ل او، معنى ان اكس تكون كتساوي ا، او اكس تكون كتساوي بي، او اكس تكون كتساوي سي. وشنو هي ايكغيك كتنتمي ل اف؟ معناه ان ايكغيك تنتمي الى اف. هذا معناه ان ايكغيك اما تكون واحد او ايكغيك تكون كتساوي جوج. السلام عليكم. متفقين؟ دابا ازواج اكس ايكغيك، بحيث اكس تنتمي ل او ايكغيك كتنتمي ل اف. متفقين؟ الزوج الاول اكس كينتمي ل او، يعني اكس غيكون ا، غناخدو ايكغيك الزوج الثاني لحداه هو ايكغيك. لاش كينتمي ل اف؟ فين هي اف؟ هنا اش يقدر يكون؟ واحد.
إكس كينتمي أو، يعني إكس غيكون بي، و إيكغيك كينتمي إف، يعني إيكغيك اش غيكون إما واحد إما جوج. دابا غندير واحد. شناهي إكس كينتمي أو، يعني إكس غيكون كيساوي مجموع العنصر الآخر سي. إيكغيك كينتمي إف، يعني إيكغيك غيكون كيساوي واحد. متفقين؟ إكس كينتمي أو، يعني إكس غيكون كيساوي أ. دابا غندوز للمجموعة الثانية، أ جوج بي اثنان سي اثنان. هاك غدير ليها. فهمتوني هادي ولا لا؟ متفقين؟ سدد المعطوف. كذلك اف، هاد اف او، هاد اف اف اف. شني اف؟ يعني إيكغيك إما تكون واحد ولا جوج. إلا كانت إيكغيك واحد، شوف دابا شناهي اف؟ او فوا اف هي اكس زواج اكس إيكغيك، بحيث اكس ينتمي الى او وإيكغيك ينتمي الى اف. انا عندي في بلاص او عندي اف، يعني اكس اش خصو يكون كينتمي بلاص او، غيكون كينتمي اف. يعني اكس شحال عندهم القيمة؟ اما واحد ولا جوج. دابا ولات عندي اكس كينتمي اف. دابا شوف عندي اف او، يعني اكس كتنتمي اف، يعني اكس اما غتحمل القيمة تاع واحد اولا تحمل القيمة تاع جوج. إيكغيك علاش غتولي تنتمي دابا لأو؟ هاي إيكغيك كتنتمي أو، معنى إما إيكغيك تكون أ أولا بي أولا سي. السلام عليكم. متفقين؟ دابا إكس كتنتمي إف، دابا يعني إكس تكون واحد، هاي واحد. إيكغيك كتنتمي لأو، يعني اش تكون أ، هاي. عاوتاني غتبقى واحد بي، عاوتاني واحد سي. سالي دابا المجموع كارتا كامل، ها واحد ها واحد واحد سي. فهمتوني في هادي ولا لا؟ متفقين؟ عاوتاني غدوز المجموعة جوج، جوج كذلك أ، جوج بي، جوج سي. السلام عليكم. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ ماذا تحدبون؟ شوف عندي او فوا اف، هادي او فوا اف يعني هادي هي ازواج اكس إيكغيك، بحيث اكس كتنتمي او إيكغيك كتنتمي اف. اشني اكس كتنتمي او؟ معنى ان اكس غتكون اما ا اولا بي اولا سي. هاي شني إيكغيك كتنتمي او؟ معنى إيكغيك غتكون اما واحد اولا جوج. متفقين؟ الا كانت اكس كتنتمي او يعني اكس تكون ا، ولا كانت اكس ا شنو هو الزوج الاخر إيكغيك؟ إيكغيك كينتمي لاف، يعني إيكغيك شحال غيكون؟ واحد. إكس كينتمي ا عاوتاني، يعني غيكون بي، بي زوج الآخر غيكون هو واحد. إكس غينتمي لسي، إكس غينتمي لأو. شوف إكس غينتمي لأو، يعني إكس شحال غيكون كيساوي سي، هاي سي. إيكغيك ينتمي إلى إف، يعني إيكغيك شحال غيكون واحد. تسالتو دابا في الأول اش كديرو؟ في الأول ركزو معايا مزيان، في الأول كديرو، في الأول اش كديرو؟ ركزو معايا. كتكتب المجموعة، كتكتب القاعدة قدامك، كتقول هاد هاد القاعدة إكس كتنتمي لأو، إيكغيك كتنتمي لإف. هاي إكس كتنتمي لأو، يعني إكس إما تكون أ ولا بي ولا سي. إيكغيك كتنتمي لإف، إيكغيك تكون إما واحد أولا جوج. كتقول عندي إكس إيكغيك، يعني اش غتكون؟ غتكون أ واحد، هاي أ واحد، هاي أ واحد. يعني تسالي منا اش غدوز؟ غدوز لبي واحد، غدوز لبي واحد، ما غدوش بي جوج. خاصك تتسالي من المجموعة أ، خاصك تتسالي من المجموعة أو هي الأولى، تتسالي من المجموعة أ،
تتسلم من المجموعة أ. شوف خاص تتسلم من هاد المجموعة أ اللي هي كتبقى فيكس، تتسالي منها عاد باش ديك الساعة دوز المجموعة الأخرى. فهمتوني؟ ركزوا معايا دابا، ركزوا معايا. فهمتوني؟ نعاود نشرح لكم مرة أخرى. كتقول عندي أ فوا إف هي إكس إيكغيك، بحيث إكس كتنتمي لأ و إيكغيك كتنتمي لإف. كتكتبها في الورقة. كتقول عندي إكس كتنتمي دابا لأ، خدام دابا أنا في إف ماشي إف أو. كتقول هاي إكس كتنتمي لأ يعني إكس غتكون إما أ ولا بي ولا سي. إيكغيك كتنتمي لإف يعني إيكغيك إما غتكون واحد ولا جوج. هاي الوغ شناهي الأزواج تاع شنو هما أو فوا إف؟ اش تكون أو فوا إف؟ غتكون هو الزوج إكس إيكغيك. يعني يكون لنا في هاد الحالة شنو هو الزوج إكس إيكغيك؟ إكس اش كينتمي؟ أو إيكغيك إف، يعني غيكون الزوج أ واحد بي واحد سي واحد أ جوج بي جوج سي جوج. فهمتوني ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ متفقين. كذلك المجموعة اف او اش غتقول؟ المجموعة اف او يعني ان اكس لاش غتنتمي؟ اف ايكغيك او. اكس كتنتمي لاف، هاي اكس كتنتمي لاف، معنى اما اكس تكون واحد اولا اكس تكون كتساوي جوج. ايكغيك كتنتمي او، معنى اما ايكغيك تكون كتساوي ا ولا بي ولا سي. متفقين. دابا انا خصني نبدا من الاول، من اكس كتنتمي لاف. فين هي اف؟ هاي شنو هو العنصر الاول؟ هو واحد. غنحط العنصر اللي كاين في الاول ديال او هو ا. ها واحد ا. غنتبعو العنصر الثاني ها واحد بي. نتبعو العنصر الثالث ها واحد سي. دابا ساليت من المجموعة او غندوز لجوج. هاي جوج ا ناخد جوج بي عاوتاني جوج سي عاوتاني صافي. واش فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نمسح هادي، غنحاول ندوز لكم واحد المخطط كيتسمى مخطط ديكارتي. مخطط ديكارتي اش كيقول لي؟ نمثل او و اف في المخطط بمخطط ديكارتي. بمخطط ديكارتي. ديكارتي نمثل او فوا اف بمخطط ديكارتي. انا نحاول نعاود نكتب لكم هنا الصغيرة. نمثل او فوا اف بمخطط ديكارتي. وهنا نسطرو هنا نمثل عاوتاني كذلك اف و او بمخطط ديكارتي. انا نوريكم كيفاش ترسم. تصنتو نشوفو هادي او فوا اف. غتحاول ترسم بحال هاد المخطط ها. متفقين. ركزوا معايا. هاد اف هذا هذا هو اللي كيكون هنا لتحت. هاد او هذا كنكتب عناصر المجموعة او. هنا عناصر المجموعة اف. كذلك هنا غنرسم بنفس الطريقة، ولكن هنا باقي ما رسمتوش. الرسم تا هو هكا بحال هنا. غندير عناصر لمجموعة. هنا درت عناصر او، هنا ندير عناصر اف. فاهمين ولا لا؟ عناصر الاول اف، هنا عناصر او. متفقين ديما.
ركزوا معايا دابا. شوفوا معايا في العناصر تاع او حاكين العناصر تاع او بعدا كاين ا بيس الرسمي هاي غنطراسي ا مثلا هاد بي هسي ا مثلا جاتني هنا مثلا تعرف بي جاتني هنا مثلا سي جاتني هنا مثلا هاد بي هسي مثلا انا فقط كرسم. هادي عناصر اف فيها واحد وجوج ها واحد ها جوج. كيف كتشوف هاي هادي شنو مثلا او فوا اف او فوا اف او فوا اف يعني ا واحد ها ها واحد. غادير خطوط متقطعة وتلاقي ودير نقطة وتحيد هاد الخطوط المتقطعة ياك. هادي او فوا اف يعني ا واحد ها ا واحد بي واحد ها بي ها واحد تاهي غتكون هنا. غنحاول نمسح هادشي سي واحد ها سي ها واحد يعني تكون هنا. متفقين ا جوج ها ها جوج. غندير بحال خطوط متقطعة خطوط متقطعة نديرها بحال بي جوج ها بي ها جوج. غنلاقيو بحال سي جوج ها سي ها جوج. غنلاقيو بحال السلام عليكم. نجيو لهاد اف و او. شحال عندي في اف من المجموعة واحد و جوج ها واحد ها جوج او ا بيس ها ها بي ها سي. تافق. دابا في واش كاين هادي اف او ها اف او كاينه واحد ها واحد نمسح هاد بالقوم واحد بي ها واحد ها بي نمسح هاد بالقوم واحد سي ها واحد سي جوج ها جوج ها جوج ها بي ها جوج ها سي. قارن ليا فاك هاد النقاط هادو مع هاد النقاط هادو واش كيتساويو ولا لا؟ ما كيتساويوش. اذا خلاصة هل او اف كتساوي اف او ولا لا؟ ما كتساويش كتخالفها. عقل او فوا اف تخالف اف فوا او. عندكم تقولوا الضرب تبادلي تصاحبوا تبادلي حتى هنا لا. فهمتوني دابا هنا ولا لا؟ متفقين. نزيدكم واحد الملحوظة. الترتيب انا كتب لكم هنا كتب لكم هنا الترتيب مهم داخل الأزواج. كاين فيكم ما غايقول لي علاش الترتيب مهم داخل الأزواج. نفترض اخويا بحال درتي هنا مثلا درتي ا وهنا واحد مثلا شنو هي ا واحد يعني ا غتكون في المجموعة اف. وشوف في المجموعة عناصر المجموعة اف راه كاين عندك واحد وجوج ما كاينش عندك ا. فهمتي؟ نديرو بحال هنا مثلا درتي بي واحد شنو هي يعني بي كاينه في العنصر تاع اف. شوف العنصر تاع اف واش فيها بي ولا لا؟ مفيهاش بي. هادشي علاش قلنا الترتيب راه مهم. هادشي علاش قلنا الترتيب مهم داخل الازواج. دابا سمحوا لي نمسح السبوره باش نحاول ندوز لكم لواحد القضيه اخرى. صنتو دابا تنطي في هاد الملحوظ. دابا الا كانت اف كتساوي او الوغ او فوا اف اش غيساوي
غيساوي أ فوا أو، غادي يساوي أو أو كاري ولا لا؟ عوض إف عوضها بأو، متفقين ولا لا؟ تصنتو هاد أو أو كاري اش غتسمى؟ هاد أو أو كاري غتسمى المربع، هاي غتسمى كيتسمى المربع الديكارتي، المربع الديكارتي، مربع ديكارتي. ولا كانت أو فوا أو فوا أو أصدق أو أس ثلاثة، متفقين؟ هذا كيتسمى المكعب الديكارتي. السلام عليكم، متفقين؟ إلا كانت عاوتاني أو و أو وإلى آخره و أو يعني مرة نديرو بحال القهوة، بحال القهوة، بحال القهوة. اش كتساوي؟ هادي راهي أو على بويسونس ان. فهمتوني في هادي ولا لا؟ متفقين؟ دابا غندوز واحد الملاحظة وحدة أخرى. إذا كان عدد عناصر المجموعة أو هو ان، وعدد عناصر المجموعة اف هو ان، فإن عدد عناصر المجموعة او فوا اف هي ان فوا ام. كنضرب هادي في ان فوا ام ولا ام فوا ام اللي كانت بقاش الضرب راه تبادلي. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ غنقولها لكم من هاد الخاصيات. متفقين؟ دابا غندوز واحد ملحوظة أخرى. تصنتو ملحوظة أخرى. دابا إلا كانت أو فوا اف كتساوي لونسومبل فيد، هذا يكافي أن أو غتساوي لونسومبل فيد أو اف غتساوي لونسومبل فيد. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نعطي بعض الأمثلة. تصنتو بعض الأمثلة. تصنتو شرحوا لي شنو هي مثلا ار او كاري. راهي ار فوا ار ولا لا؟ وشنو هي ار فوا ار؟ هي عدد الأزواج اكس إيكغيك بحيث اكس ينتمي إلى ار و إيكغيك ينتمي إلى ار. متفقين؟ هذه ار. متفقين؟ دابا تصنتو جيت عطيتكم مثال آخر. عطيتكم مجموعة أ هاي كتساوي ان ابارتيان ا ان تيل كو. عطيتك ان او كاري محصورة بين 3 و 16. والمجموعة بي جيت عطيتها لك اخويا كتعطيك ان ابارتيان ا ان تيل كو 3 ان زائد 1 اصغر من او تساوي 12. هادي اللي عطيت. شوف واش الاصغر ولا الاكبر. هادو هما المجموعات اللي عطيتك. سؤالي انا قلت لك دابا حدد لي فوا بي و بي فوا ومثلهم ليا في المخطط ديكارتي. هو اللي وريتو ليكم. متفقين؟ دابا انت باش تحدد بي و بي خاصك تحدد العناصر تاع سمحوا لي نمسح هادشي. خاص زعما كاين خاصك تحدد العناصر تاع خاص تقول هي عدد العناصر. خاص تحدد يكونوا محددين عدد العناصر باش بالتفصيل شنو هي هادي
معنى أن ان محصورة بين الراسين تاع 3 والراسين تاع 16 اللي هي 4. جذر مربع 3 وجذر مربع 16 اللي هي 4. يعني ان محصورة. غتستف كالكول جذر مربع 3. هاي غتجي 1.73 ب 1.73 و4. شنو هما القيم اللي محصورين بين 1.73 و4؟ كاينه اول قيمه هي 2، ثاني قيمه 3، ثالث قيمه 4. لحقاش كتساوي 4 تذكر تاني. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. غنمشي لبي. شوف معايا دابا في بي. جبدو ان هادي 3 ان اصغر من او تساوي 12 ناقص 1. 12 ناقص 1 هي 11. يعني ان اصغر من او تساوي 11 على 3. شنو 11 على 3؟ هي 3.66. يعني ان اصغر من او تساوي 3.66. متفقين. متفقين. مشيو عليكم. ان صغر من 3.66 يعني ايش غتكون؟ باعتبار ان ان ينتمي الى ان، يعني باعتبار ان اكبر من او يساوي 0 خاص يكون ديما موجب. شنو القيمه اللي غتاخذ؟ غترسم مستقيم مدرج على 3.66 مثلا ياك. مثلا دير 0 1 2 3. هاد 3.66 مثلا جاتني هنا، ها 4 جاتني هنا. شنو هما القيم اللي صغر؟ شنو هما قيم ان اللي صغر من هادو؟ كاينه 3 و2 و1 و0. متفقين. الوغ القيم تاع باش غتكون بي. قيم بي غتكون هي 0 1 2 3. السلام عليكم. متفقين. مني حددت او بي صافي. دابا غنمسح هاد السبور باش نحاول نكمل لكم. غنمسح هاد او بي باش نحسب اف بي و بي ا. مني حددت او بي بالتفصيل شنو غندير دابا؟ ركزوا معايا. غندير اف و بي. اش خلات ساقني انا نشوف لكم فين غنكتب لكم القاعده. صبروا قبل غنحاول نصوفر هذا شويه. ندير بحال هكا ا و بي ونحل هاد المال. متفقين. القاعده شنو هي؟ الزوج اكس ايكغيك ينتمي الى ا الى جداء ديكارتي ا فوا بي. معناه ان اكس يكون كينتمي ا و ايكغيك يكون كينتمي بي. يعني اكس يكون اما 2 ولا 3 ولا 4. ايكغيك يكون اما 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3. متفقين. يعني غنبدا بالجوج. هاي جوج دريت جوج ديال زيرو تاع بي. هاي جوج غتبقى نفسها ديال ا. واحد تاع بي. جوج تاع بي. جوج 3 تاع بي. صافي ساليت. دابا ندوز دابا 3 0 3 1 3 2 3. دابا ندوز الربعة. 4 0 4 1 4 2 4 3. السلام عليكم. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا بقات ليا بي ا. شنو هي بي في ا؟ اكس زوج اكس كينتمي بي في ا. معناه ان اكس كينتمي بي و ايكغيك كينتمي ا. شنو اكس كينتمي بي؟ يعني اكس اما يكون 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3. ايكغيك كينتمي ا يكون اما 2 ولا 3 ولا 4. غنديرو بين قوسين غنديرو 0 تاع اكس و 2. 0 و 3 0 و 4. السلام عليكم.
نمشيو لواحد، الواحد والجوج، الواحد والثلاثة، الواحد والربعة، نمشيو للجوج تاني، جوج جوج، جوج ثلاثة، جوج الربعة، كدير جوج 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 ثلاثة جوج أربعة، نمشيو ثلاثة، ثلاثة واحد، ثلاثة جوج ثاني، ثلاثة ثلاثة، ثلاثة الربعة، شوف اش كدير، زيرو جوج زيرو ثلاثة زيرو ربعة، الواحد جوج الواحد ثلاثة الواحد الربعة، جوج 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 ثلاثة جوج ربعة، ثلاثة جوج ثلاثة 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 ربعة، بقى ديما بحال هادي في مجموعة بي أ، ولكن في مجموعة أ بي كدير جوج زيرو جوج الواحد جوج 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 ثلاثة، هاي ثلاثة زيرو ثلاثة واحد ثلاثة جوج ثلاثة ثلاثة، ربعة زيرو ربعة واحد ربعة جوج ربعة ثلاثة. متفقين؟ دابا وصلنا للتمثيل في الجداء بالمخطط الديكارتي. صنتو دابا نكتبو لنا تمثيل مثلو أ فوا بي في المخطط الديكارتي. مثلو أ بي في المخطط الديكارتي، ياك؟ ركزو معايا، نحاول نمثلوه بعدا كي هو الأول، عاش نمثلو آخر بي في أ. دابا هادي باغي تمثل، نتا باغي تمثل أ في بي، ياك؟ اش كدير؟ هنا كتكتب لتحت، كتكتب عناصر أ، هاي هاد أ الأولى، هنا كتكتب عناصر بي. دابا شوفو معايا أ و بي، أ فيه جوج ثلاثة وربعة، هاد جوج هاد ثلاثة هاد ربعة، مثلا نديرو هنا جوج هنا ثلاثة هنا ربعة، جوج ثلاثة ربعة، بي زيرو مثلو بحال هذا هو الزيرو، ماشي غتقولي هذا هو الزيرو، خاصك تمثلو. متفقين؟ الواحد نعتبرو بحال جاني هنا، جوج جاتني هنا، غتبقى لي ثلاثة، غنحاول نمسح هادي باش نطلع هادي وندير هنا ثلاثة. السلام عليكم. هذا المخطط ديكارت، عقلو هنا كاين عناصر بي، هذا تمثيل أ في بي في المخطط ديكارتي. شنو هو العدد الأول؟ جوج زيرو، ها جوج ها زيرو نقطة، جوج الواحد، ها جوج الواحد نقطة، جوج جوج، ها جوج بلاتي، جوج جوج منين بادي؟ من أ، لأن خصني نشوف من جوج ديال أ، كاين جوج زيرو، ها جوج ها زيرو، ها جوج ها الواحد، هنا بلاتي هنا، ها جوج ها جوج هنا، ها جوج ها ثلاثة هنا، هاكاي ها جوج ها ثلاثة، ها جوج ها ثلاثة، نسيت غنمر ثلاثة، ثلاثة زيرو، ها ثلاثة ها زيرو، ثلاثة الواحد، ثلاثة ها واحد، ثلاثة جوج ثلاثة ثلاثة صافي، ثلاثة جوج ها هي، ها هي جاتني هنا، غتعاود تشد مسطار وتلاقيو، ثلاثة ثلاثة جاتني هنا، غتشد مسطار وتسطر وتلاقيو، راك كيتلاقى هاد النقط هادو، ربعة نفس القضية، ربعة زيرو ربعة واحد ربعة جوج ربعة ثلاثة، هاي ها ربعة زيرو، ها الربعة الواحد، ها الربعة جوج، ها الربعة ثلاثة، هادي أ في بي. صافي السلام عليكم.
هاد النقاط هما اللي مثلتهم، هما العناصر. نعاود نوريك ليهم بحال هكا إلا بغيت ديرهم في كروات. السلام عليكم. دابا وصلنا للتمثيل بي فوا أ. غنحاول الصنف هذا ندير هنا عناصر بي ونحط هنا عناصر أ. متفقين؟ عناصر بي فين هما؟ 0 1 2 3. هاي 0 1 2 3. عناصر أ كاين 2 3 4. 2 3 4. دابا تصنتو فين هي العناصر بي في أ؟ هذا هو التمثيل تاع بي في أ. ديما بي كتحطو هنا، أ كتحطو هنا. 0 2 ها 0 2 ديرو نقطة كروة. 0 3 ها 0 3 غتلاقيهم ديرو بكروة. 0 4 ها 0 4 تلاقي دير كروة. 1 2 ها 1 ها 2 نديرو ليه كروة ياك. 1 3 ها الواحد ها 3 كروة. 1 4 ها 1 ها 4 هي عارضة. 2 2 ها 2 ها 2 3 ها 2 3 4 ها 2 ها 4. متفقين؟ بعد ملي سالينا من 2 شنو درت؟ 2 2 هاي 3 هاي 4 هاي. ملي ساليت منها غنوصل 3 3 2 3 ونلاقي مع 2 هاي خط متقطعة 3 و 3 هاو. شوفوا هي 3 4 هاو صافي. السلام عليكم. هاي 3 4. دابا قارنوا لي هادي مع هاد الشكل هذا. قارنوا لي الشكل مع هاد الشكل واش متساويين ولا لا. هذا 3 2 هاي. قارنوا لي الشكل بلاتي. هاي 3 غادي خط متقطع بحال هكا. هاد الكروة خصها تكون نورمالمون هنا وهادي خصها تكون نورمالمون هنا. علاش؟ شوف 3 فهمتوني؟ متفقين؟ دابا قارنوا لي هذا معاه ماشي هو. اذا بي أ راه تتخالف أ في بي، حقاش الشكل التمثيل اللي مثلنا أ في بي بالمخطط ديكارتي ماشي هو التمثيل تاع بي في أ في المخطط ديكارتي. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح الصبرة باش ندوز لمثال آخر باش نشرحو لكم تا هو. تصنتو عطيتك واحد المجموعات قلتلك اللي تاكل مجموعة أو عطيتها لك بحال هكا كتساوي 0 1 2 والمجموعة اف كتساوي أ بي. السؤال قلتلك حدد ليا في الأول او في اف وفي الثاني اف او وفي الثالثة او فوا او وفي الرابعة اف او كاري وفي الخامسة او فوا لونسومبل فيد. متفقين؟ قلتلك حدد لي عاوتاني لونسومبل فيد فوا او. يلا كي غدير ركزوا معايا. او فوا اف غنديرو كتساوي نحلو واحد اللام. فين هي او؟ هي شنو غنديرو؟ غنبداو بالصفر. نورمالمون شنو هي القاعدة تاع او في اف؟ نذكرو بها اكس اكس ايكغيك. هاد الزوج سمحولي هاد الزوج اكس ايكغيك كينتمي او في اف معنى ان اكس كينتمي او و ايكغيك كينتمي لاف. متفقين؟ شنو اكس كينتمي او؟ انا غيكون زيرو ولا الواحد ولا الجوج. شنو ايكغيك كينتمي لاف؟ يعني ايكغيك تكون اما ا ولا بي. الوغ باش تحددها باش غنديرهولكم واحد الطريقة ساهلة. كندير صفر ا هاي فاصلة نقطة
صفر بي صافي فاصلة نقطة سالنا من الصفر ندوز دابا لواحد واحد أ فاصلة نقطة واحد بي فاصلة نقطة سالنا من واحد جوج أ فاصلة نقطة جوج بي صافي دابا اف او منين نبداو غنبداو من اف غنكتب ا زيرو فاصلة نقطة ا واحد ا جوج بي زيرو بي واحد بي جوج السلام عليكم دابا او فوا او كاينش او فوا او يعني جوده تعادل تصنتو او فوا او شنو غندير في او فوا او تصنتو كيف كطلعتو العناصر او فوا او معناه ان الزوج اكس ايكغيك ينتمي الى او فوا او معنى ان اكس كينتمي او يكريك عاوتاني و يكريك ينتمي الى او معنى ان اكس غيكون زيرو ويكريك غيكون تا هو زيرو هاي زيرو زيرو برافو عليك اكس غيكون زيرو يكريك واحد هاي اكس زيرو يكريك جوج هاي برافو متفقين مثال دابا من الصفر في الاول غندوز لواحد اكس غيكون واحد يكريك زيرو اكس واحد يكريك واحد اكس واحد يكريك جوج مثالنا انا دابا كفاية صافي نكمل لكم هنا نرجع لكم سطر نكمل لكم هنا مثال دابا من واحد غندوز جوج جوج زيرو جوج واحد جوج جوج ونسدد لامات متفقين ولا لا؟ متفقين بان مفهوم؟ انا غنعاود نصغرها لكم نعاود نصغر لكم الخطيره قلنا زيرو زيرو اشنو قلنا عاوتاني زيرو لواحد زيرو جوج السلام عليكم السلام عليكم دوز لواحد واحد زيرو واحد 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 جوج نمشيو جوج جوج زيرو جوج واحد جوج جوج السلام عليكم هانتوما ساليتو متفقين دابا ولا لا؟ متفقين دابا وصلنا لاف او كاري اش قلت لكم نقول في القاعده اف او كاري هي اف و اف ياك هاي هي اف و اف اف و اف هي اف شنو هي اف اف غضربها في نفسها يعني غتجيب ا شنو هي اف و اف معناه ان اكس ايكغيك كينتمي لاف و اف معناه ان اكس كينتمي اف يكريك و يكريك ينتمي الى اف معناه ان اكس غيكون ا يكريك ا هاهما اكس ا يكريك بي ها هي متفقين قلت لك اكس يكريك كتنتمي لاف و اف معناه اكس تنتمي الى اف و يكريك ينتمي الى اف اكس كتساوي ا يكريك بي شوف اكس غتكون ا يكريك ا هاي ا اكس ا يكريك بي هاي ا بي اكس بي دابا بي يكريك ا يعني بي ا وبقات لك اكس بي يكريك بي صافي هانت ساليتي متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين دابا تبعو معايا او
فوق المجموعة الفارغة. شحال؟ أو فوق المجموعة الفارغة راه هي المجموعة الفارغة، والمجموعة الفارغة في أو هي المجموعة الفارغة. قاعدة متفقين؟ هذه راه مجموعة فارغة بلاتي. إذا خلاصة القول أو فوا l'ensemble vide est égal l'ensemble vide fois E est égal l'ensemble vide. هذه قاعدة، هذه قاعدة E جداء الديكارتي تاع E مع المجموعة الفارغة يساوي جداء الديكارتي تاع المجموعة الفارغة مع E كيعطيك المجموعة الفارغة. عقلوا E جداء ديكارتي مع المجموعة الفارغة غيعطيك المجموعة الفارغة. عقلوا هذه قاعدة، عقلوا لها. أو واحد المجموعة أو جداء ديكارتي مع المجموعة الفارغة يساوي المجموعة الفارغة مع الجداء الديكارتي تاع أو. هذيك المجموعة كتساوي المجموعة الفارغة، يعني بهذا المفهوم جداء الديكارتي يعني جداء الديكارتي تاع واحد المجموعة أو مع لونسومبل فيد غيعطينا لونسومبل فيد. متفقين؟